عليكم كدايرين لاباس عليكم كدايرين مع الصحة لاباس. كنتمنى الفيديو تلقاكم صحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم عندي في القناة ديال يوميات ريحان ومحمد. مرحبا والف مرحبا بكم، وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخليو ليا. كنشكركم على البصيمات ديالكم الزوينه، وكنشكر الناس اللي دائما كتوقف معايا وكتساندني. كنشكركم بزاف. وكما كتشوفوا معايا اليوم غادا نحضر معكم واحد البريوش اللي كيجي رائع وجد ساهل وبسيط. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتنضموا للقناه عندي. وكنشكركم بزاف، وندوزو المقادير على بركه الله. معايا هنا المقادير. عندي نص كيلو تاع الدقيق فورس النوعيه الممتازه، عندي نصف كاس تاع الماء بعبارة كاس العنبه، عندي نص ديال السنيده بحساب 5 المعالق ديال السنيده، عندي الزيت نص كاس تاع الزيت، عندي الحليب عندي كاس ونص تاع الحليب بعبار كاس العنبه، عندي بيضه واحده وصفرت وبيض البيض، وعندي معلقه كبيره ديال الخميره، وعندي الملحه قبيصه تاع الملحه باش تعدل لنا الذوق ديال الخليط ديالنا، والشوكولاط للتزيين، وعندي خماره واحده. خليكم معايا ندوز نجيب واحد الاناء اللي غنوضع فيه المكونات ديالنا. وانتوما جبت هذا الاناء هذا، غنوضع الحليب يكون دافي، غنوضع كاس تاع الماء، نصف كاس تاع الماء عفوا نعتذر، نص كاس تاع الماء، السنيده، معلقه ديال الخميره، ولا كانت عندكم الخميره الفوريه حتى هي يمكن لكم تضيفوها، نخلط هادشي وندير واحد المعلقه تاع دقيق، بهذا الشكل هذا. غنحاول نذوب الخميره ديالنا، غنضيف نصف كاس تاع الزيت، غنضيف بيضه كامله، وغادا نضيف بيض البيض صافي. وهذا غادا نحتفظ به حتى الاخر كما كتشوفوا معايا. غادا نخلط المكونات ديالنا، غندوز ندير الخميره بهذا الشكل هذا، غندوز نضيف الدقيق بشويه وانا كنخلط على هذا الشكل هذا. نبدا ندير الدقيق على حساب الخليط واش الدقيق كيشرب ولا لا. المهم انا غندير الدقيق ونقول لكم شحال هزات ليا بالضبط، واش غتهز ليا نص كيلو ديال الدقيق كامل ولا لا. هانتوما انا غادا نحك واحد شويه الحامض
باش تحيد لي ديك الزفوريه ديال البيض. صافي على الشكل هذا، صافي على الشكل هذا ندوز بالخلاط. غنحيد الخلاط اليدوي وغادا نخدم بايدي. نرجع معكم. صافي كما شفتوا معايا انا هنا جمعت العجينه ديالنا. هزات لي كما قلت لكم نص كيلو ديال الدقيق بالعبار وجوج معالق عامرين ديال الدقيق هما اللي هزات ليا. كما شفتوا معايا غندوز ندير لها شويه ديال الزيت باش متلصقش ليا على هذا الشكل هذا. غندهنها كامله بالزيت. صافي بهذا الشكل هذا. دابا نخليها تختمر ليا العجين ديالنا. من بعد ما تختمر ارجع معاكم. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقه. انا رجعت معاكم. هانتوما كما كتشوفوا معايا راها خمرات وضاعف الحجم ديالها. هانتوما كيفاش جا. صافي غندوز نديرو فوق هنايا باش بهذا الشكل هذا. صافي غندوز نقسمها على هذا الشكل هذا. غندوز نديرهم كوارات صغار. غنجيب واحد شويه ديال الزيت ها باش ندهن ايدي باش ما تلصقش ليا في ايدي على هذا الشكل هذا. هانتوما صافي غندوز نديرها كويرات بحال هكا على هذا الشكل هذا. غندوز نحطها في هذا الاناء هذا حتى نسالي الكويرات ديالنا كامله. هانتوما هانتوما المهم غادي نسالي هاد الكويرات ونرجع معاكم. صافي هنا انا ساليت هاد الكويرات على هاد الشكل هذا. غندوز ندير كويرات اخرين على هاد الشكل هذا. غندوز نجيب هذه غادا ندهنها بالزبده. ندهنها على الشكل هذا. ندهنها كامله حتى الجناب. نديرها على جنب حتى هي. ندوز نجيب حبات ديال الشوكولاط. هانتوما غنطلق على هذا الشكل هذا. غندوز ندير الشوكولاته. شوفوا نتوما باش بغيتو تحشيوها من الداخل انا غنحشيها بالشوكولا، قطع ديال الشوكولا كما كتشوفوا معايا. هانتوما ندوز نديرها هكايا. ندوز ندير قط وحده اخرى بهذا الشكل هذا. غنسدها مزيان باش ما تحلش ليا من داخل الفرن. هانتوما على هذا الشكل هذا. صافي غادا نديرها كامله بحال هكا ونرجع معاكم نوريكم الشكل النهائي منين نسالي. انا هنا ساليت كما كتشوفوا معايا. صافي درتهم كامل على هذا الشكل هذا.
غندوز نغطيهم ونوجد هادي. صافي غندوز نوجد معاكم هادي. غنطلقها بالمدلك، غندير شويه ديال الفورص على هذا الشكل هذا. غندوز نطلقها هكا. صافي انا هنا بعد ما طلقتهم كاملين هانتوما كما كتشوفوا معايا غندوز ندهنهم بالزبده. هانتوما غندهنهم كاملين بالزبده على هذا الشكل هذا. غنحاول نضيع الزبده. صافي غندوز ندير وحده فوق منها على هذا الشكل هذا، حتى هي غادي ندير لها الزبده. درت لكم الفيديو باش ما نطولش لكم الفيديو، باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هانتوما صافي اخر وحده غادي نديرها. صافي غادي ندوز نطلق بالمدلك، غندير شويه دقيق. صافي غنطلق بالمدلك. حاولوا ما تخليوهاش رقيقه، ما ترقوهاش، خلوها شويه غليظه. انا غادي نخدمها بالجراره، ولا عندكم القطاعه ديال البيتزا يمكن لكم تستعملوها، يمكن لكم تستعملوا حتى الموس، السكين. صافي غادي ندوز نقادها بحال هكا باش نقطعها. صافي غادي ندوز نقطعها على 8 القطع بهذا الشكل هذا. غادي نديرها مثلثات. هانتوما كما كتشوفوا معايا. كنتمنى هاد الفيديو ديال يكون خفيف ظريف عليكم، ميكونش كنثقل عليكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه. صافي غندوز ندير ليها فتيحه في الوسط. هانتوما غندوز غنحاول نقلبها على هاد الشكل هذا كيف ما شفتوا معايا. صافي غنقلبها مره واحده. صافي غندوز نحطها فوق الكويرات ديالنا، غنحاول نقادها في الجناب. غنعاود معكم وحده اخرى. صافي كما كتشوفوا معايا تاني غادي نقلب على هذا الشكل هذا. صافي غندوز تاني نحطها فوق الكويرات ديالنا على هذا الشكل هذا. المهم انا من بعد ما ساليتها ها هي كملتهم جاو على هذا الشكل هذا. غادي نخليهم حتى يختمروا ويتضاعف لي الحجم ديالهم، من بعد نوريكم كيفاش جاو، وان شاء الله ندهنوهم وندخلهم الفرن. خليكم معايا. هانتوما ها هو البريوش ديالنا اختمر جا على هذا الشكل هذا. غندوز نجيب صفرت البيض ودرت معاه شويه الحليب.
وندهن العجين ديالنا على هذا الشكل هذا. كندهن غير بشويه كما كتشوفوا معايا. صافي انا هنا ساليتها دهنتها كامله. دابا غادي ندخلها للفران، من بعد ما طيب نرجع معكم نوريكم الشكل النهائي ديالها. ها هو البنات البريوش ديالنا وجد. من بعد ما وجد وخرج من الفرن، ها نتوما كيجي على هذا الشكل هذا. ها نتوما ها هو البنات كيجي رائع. شوف كيفاش كيجي. ها نتوما كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. انا هنا غادي ندهنو بشويه الكوفيتير، وشوفوا نتوما اللي متوفر عندكم دهنوا به. متوفر الكوفيتير، الناباج، العسل تا يمكن لكم تدهنوا به. هانتوما على هذا الشكل هذا غادي ندهن البريوش ديالنا كامل. صافي من بعد ما ساليت غندوز ندير هاد شويه الشوكولاط، شديته وقطعته على هذا الشكل هذا حبيبات. غندورو بها على هذا الشكل هذا. صافي كما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري لكم. بغيتو ديروا الكوك، انا غادي ندير شويه ديال الكوك. بغيتو ديروا الكوك، بغيتو تخليوها هكا عاديه، عندكم شويه الكاوكاو مهرمش يمكن لكم تضيفوه. انا غادي ندير الكوك غير هنا شويه في الجناب. على هذا الشكل هذا. صافي شوف، وهنا زينتها بشويه تاع الكوك. نتوما قلت لكم كيبقى اختيار التزيين ديالكم، راه كتجي رائعه. هانتوما وكتجي خفيفه ورطبه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وغنقطع معكم واحد الوحده تشوفوها كي جات من الداخل. هانتوما شوفوا كي كتجي من الداخل، شفتوها كتجي رائعه. هانتوما الشوربه سخونه. هانتوما كي جات شوفوها راه جات رائعه رائعه. شوفوا الشوكولاط من الداخل كيف ما كتشوفوا معايا. شوفوها. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كتجي خفيفه. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد البريوش هذا اللي قدمت معاكم. كنتمنى لا يعجبكم الفيديو. ما تنسوش ديروا لايك وتنضموا للقناه وتفعلوا الجرس. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.